بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إذا نواصل مع تمارين في الإلكتروتقني. لازلنا مع السيركوي مونوفازي، واليوم إن شاء الله مع التمرين السادس. للتذكير أنه كل التمارين موجودة على الموقع على الرابط الذي يظهر في الشاشة. إذا نروحوا نقراو كالعادة لينونسي تاع ليكزرسيس، نستخرجوا المعطيات والمعلومات الممكنة، ثم نحاول الانطلاق لإيجاد الحل. L'énoncé de l'exercice يقول لنا dans le circuit suivant, dont le facteur de puissance est de 0,937 capacitif. Donc أول حاجة عطاو لي le facteur de puissance. إذا أول حاجة عطاو لي le facteur de puissance. Donc هذا سي cos phi. Le cos phi du circuit, dans le circuit suivant, dont le facteur de puissance est. Donc عطاو لي le facteur de puissance du circuit. Donc c'est le facteur de puissance total. زادو قالوا لي capacitif. Donc ردوا بالكم phi inférieur à 0. La puissance réactive elle est inférieure à 0. Donc هذه c'est une information. ولي دوني راهم في الكوس في إيتيغال. أيضا قلنا لا ريزيستانس R1. شوفوا السيركوي تاعنا هنا، عندي لا ريزيستانس R1 هذه، وعندي X1 لا رياكتونس، عندي لا ريزيستانس وعندي لا رياكتونس. دونك هاد لي دو سون دي دوني. R1 تساوي 3 أوم و X1 تساوي 6 أوم. قال لي هاد لا ريزيستانس وحدها كونسوم اون بويسونس دو 6 واtt. Donc عطاني la puissance consommée par cette résistance. أول حاجة من l'unité نعرف بلي أكتيف. على جال وات l'unité وات نمدوها la puissance أكتيف. donc في الحقيقة عطاني P1. عطاني la puissance أكتيف P1. من بعد عطاني la puissance apparente totale. donc اللي هي ST. عطاها لي تساوي 370 V فولت أمبير. إذا لي دوني اللي عطاهم لي، عطالي le cos phi total، عطالي R1، عطالي X1، وعطالي P1، وعطالي S total. هذو هما لي دوني اللي عطاهم لي. أيضا المعلومات اللي كاينين عندي، هذا لا بروميير برونش راهي اون باراليل افيك لا دوزيام برونش. دونك لو سيركوي تاعنا راهو هكذا، هذه سي زد 1 اون باراليل avec Z2. كي نقول عندي deux impidances en parallèle مباشرة يروح ذهني لماذا؟ باللي عندي la même tension. donc U est égal à U1 est égal à U2. donc هذه لازم تاخذوها بعين الاعتبار، بحيث أنه عندنا U1 تساوي U2. هذه c'est une information جبدناها من السيركوي. إذن هذو هما المعطيات والمعلومات الموجودين في الإكزرسيس نتاعنا، والسؤال هو calculer l'impédance Z2. دونك قالوا لنا بلي عندي دو زيليمون اون سيري R2 X2 راهم اون سيري يمثلوا لامبيدونس Z2. المطلوب هو calculer l'impédance Z2، معناه calculer R2 et X2. الآن إخواني الكرام واش نديرو؟ نروحو نحاولو نحلو الإكزرسيس هذا كما قلت لكم في الفيديو الأول كاع. إما نجي من الهدف ونجي طالع، أو ننطلق من لي دوني ونجي هابط حتى نوصل لهذا. بيان سور أنا كنت نصحتكم باللي اللي يكون بدا جديد يبدا من النهاية ويجي طالع. بعد الممارسة تولي عندك ليماجيناسيون، دونك تقدر تبدا من البداية. تابعوني إخواني الكرام، نحاول أنا الآن نبدأ الحل. إذا المطلوب هو Z2. Z2 إخواني الكرام باش نحسبها، معلوم بلي لازم لي R2 plus J X2. جا قال لي راهم اون سيري، دونك نقدر نجمعها.
دونك واش ولا لوبجيكتيف تاعي؟ لو دوزيام اوبجيكتيف لو كان نقدر نحسب ار 2 ونقدر نحسب زد 2 عفوا اكس 2 دونك نقدر نحسب زد 2. دونك لوبجيكتيف تاعي يتفرع، لوبجيكتيف تاعي يتفرع يولي نحسب ار 2 يولي نحسب اكس 2. نبدا مثلا انا نبدا بار 2 نبدا بار 2 من جي. حذروني فاصي هذه باش يكون عندي الوسع الكافي لانه الشيمالي يولي شويه طويل. ان ار 2 كيفاش نحسبها؟ تبعوني. ار 2 كيفاش نحسبها؟ نحوس على كاش فورمول فيها ار 2 هكذا تخمو. حوس كاش فورمول فيها ار 2. نقدر نقول باللي مثلا عندي بي 2 تساوي ار 2 اي 2 كاري. نقدر اون اوتر فورمول نستعملها تقول لي باللي مثلا U تساوي مثلا Z2 I2 وهذه ما نقدرش نستعملها ما عنديش. دونك الطريق الوحيد اللي يبقى لي هو P2 R2 I2 كاري لأنه هذه هي تطلب Z2 أنا نحوس على Z2 وهي تطلب لي Z2 دونك الشيء اللي ما نقدرش نستعمله. دونك هذه نفاصيها باش تخلي لي الوسع. المهم الآن واش معناه؟ لو كان نقدر نعرف P2 ونعرف I2 نقدر نجيب R2 بصح. إذن هذا أيضا نحتاج نجيب له دو شوز. نحتاج نجيب I2 ونحتاج نجيب P2 صح. P2 كاش فورمول فيها P2 خلاف هذه بيان سور هذه لأنه خلاص استعملتها. لازم هنا إخواني الكرام وانت تقترح لي فورمول تستحضر المعطيات والمعلومات اللي عندك. معناه تحاول بالممارسة تستحضرهم اثنين. تستحضر فورمول تلائم مع المعطيات اللي عندك. تتذكروا بلي عندي اس توتال وعندي كوس في توتال دوك نقدر نحسب بي توتال. وكان عندي بي 1 ونعرف بلي نقدر نسومي لي بي. دوك نيماجيني ان شومان اللي يتعلق بالبي توتال والبي 1. اجل بي توتال تساوي بي 1 بلس بي 2. دونك بي 1 عندي اسكو نقدر نجيب بي توتال؟ بي توتال عندي اس توتال وكوس في توتال دونك كاين سيت ريلاسيون. دونك نبدا نيماجيني في هذا لو شومان هذا. تبعوني. بي 2 كيفاش نقدر نجيبها؟ نقدر نجيبها على اساس انه بي توتال تساوي بي 1 بلس بي 2. بي 1 سي اون دوني. الان بدينا نستعملو في لي دوني. دونك واش المطلوب؟ المطلوب نحسب بي توتال. شوفوا قلت لكم بالفير نكتب لي دوني اون بلو نكتب لي فورمول او روج نكتب راني نحوس عليها. هذا هكذا راني نمشي. ان بي توتال لا فورمول واش تقول تاع بي توتال؟ لا فورمول تاع بي توتال تقول لي اس توتال كوس في توتال هي بي توتال. وهذو سون دي دوني. اس توتال سي اون دوني والكوس في توتال سي اون دوني. دونك ننطلق من دو دوني نقدر نحسب ننطلق من دو دوني نقدر نحسب بي توتال. بي توتال والبي ان نجيب بي 2. دونك لا بارتي الاولى تاع الشومان لقيتها. دونك نجي نرجع كيفاش نحسب اي 2. كيفاش نقدر نحسب الاي 2؟ الاي 2 ما تقدرش تروح لا طونسيون والامبيدونس كيما درت الغلطه تاع مقبل. دونك نبقى نخمم في لا بيسونس. سوبوزون اخواني الكرام لو كان نقولوا بلي اس 2 واش تساوي؟ اس 2 واش تساوي؟ تساوي U
فوا اي 2. دونك لو كان نعرف لا طونسيون ونعرف لا بويسونس ابارونت تاع لا دوزيام برونش نقدر نجيب اي 2 صح. ان ولاو عندي دو برونش واحد اخرين لازم نعرف الاس 2 عفوا نكتبها بالاحمر كالعاده لوبجيكتيف تاعنا لازم نعرف الاس 2 ولازم نعرف الاو كيفاش نقدر نجيبو تبعوني الاو على بالكم بلي هو نفسه او 1 هو نفسه او 2 على جال لي دو برونش راهم باراليل. اذا انا نخمم نحسب او 1 لان هو نفسه او. تبعوني او نقدر نجيبو او هذا هو نفسه او 1 وانا عندي زاد ان لانه عندي ار ان وعندي اكس ان. دونك انا في الحقيقه يخصني اي ان. دونك انا يخصني اي ان وعندي بي ان. دونك تبعوني انا شوفوا مليح واش راح ندير. نعرف باللي او اللي هو نفسه او ان يساوي زاد ان اي ان. دونك لازم عليا نعرف اي ان. عجل لو كان نعرف اي ان وزاد ان سيتين دوني عجل عندي ار ان عندي اكس ان عندي ار ان عندي اكس ان. دونك نعرف زاد ان. زاد ان واش تساوي زاد ان هذه نصغرها شويه نكتبها هنايا نكتبوها مليح. لا اساس زاد ان تساوي لا راسين دو ار ان او كاري بلس اكس ان او كاري. دونك زاد ان عندي لو كان نعرف اي ان نجيب او صح. ان كيفاش نجيب اي ان؟ نجيب اي ان عندي بي ان وعندي ار ان. دونك بي ان تساوي ار ان اي ان او كاري وهذو سون دي دوني. بي ان سيت اون دوني و ار ان سيت اون دوني. دونك انا بي ان ار ان نقدر نجيب اي ان وزاد ان نقدر نجيب لا طونسيون او. كي نجيب لا طونسيون او تخصني الاس 2 نفيها. دونك نروح دوكا نقلب على الاس 2 عفوا نكمل في نفس النسق. اس 2 اخواني الكرام اس 2 نحتاج لاحظوا بلي عندي بي 2 دونك اس 2 نتفكر واحد لا فورمول تاع اس 2 تساوي لا راسين دو بي 2 au carré plus كي 2 au carré. وهنا بي 2 اللي كوني خلاص ولات سيتين دوني نجيبوها منا هذه هي لأنه حسبناها غادي نفروها منا نفروها من الشومان هذا مفهوم. دونك بي 2 ولات سيتين دوني. دونك بي 2 دوني لازم عليه من نقلبو على الكي 2 والكي 2 ايضا نيماجيني الكي 2 ايضا نتعامل معاها كيما تعاملت مع البي 2. الكي 2 نقدر نقول باللي هي كيو توتال تساوي كيو 1 بلس كيو 2. دونك هنا كيو 1 نقدروا نحسبوها. دونك هنا واش ولات عندي؟ هنا ولات عندي لازم نجيب الكيو 1 ونجيب الكيو توتال. نجيب الكيو 1 ونجيب الكيو توتال. الكيو توتال اخواني الكرام سهله
كيو توتال سهلة. وعلاش؟ لأنه كيو توتال تساوي الاس توتال سينوس في، وهذا سي دو اس تي كونو والسينوس في كونو، على جال عندي الكوس في. دونك توتال فريناها، بقات الكيو ان. كيو ان عندي الاكس ان سي اون دوني. دونك ايماجينو معايا لا فورمول اللي تقول بلي كيو ان تساوي اكس ان اي ان au carré. I1 x1 c'est une عفوا الفار x1 c'est une donnée وال I1 كنت حسبته دونك ولا اون دوني نفاسي السيركل هذا باش ما يجينيش باش يبقى لي شيما نقي. دونك اي حسبته، دونك فريناها. دونك هكذا لقينا ار 2. تبعوني نعاود نقص لو شيما تاعنا. هذا هو لو شيما تاعنا. دونك كيفاش نلخصوه؟ تبعوني. دوكا ابارتير دو اس توتال والكوس في توتال، هنايا سينوس في توتال، نقدر نحسب البي توتال والكيو توتال. نقدر نحسب البي توتال والكيو توتال. بالبي توتال والكيو توتال نحطهم بجيه، نروح نحسب البي ان والكيو ان. بي ان عطاوها لي، نقدر نحسب الكيو ان على جال عندي الاكس ان صح، ونقدر نحسب الاي ان على جال عندي بي ان وار ان. دونك نقدر نحسب اس تي بي توتال كيو توتال ونحسب بي ان وكيو ان. اون فوا عندي بي ان والبي توتال نجيب بي 2 والكيو توتال والكيو ان نجيب كيو 2. اون فوا نجيب بي ان والبي 2 نقدر نروح نحسب لو كورون تاعي، عفوا لامبيدونس تاعي. تبعوني الان كيفاش راح نلخص لكم. اذا اول ايطاب نبداو نحلو في التمرين. دوك عندي اول ايطاب نبدا ملي تبعوني، نبداو منين عندي لي دو دوني، نبداو منين نديماري غير من لي دوني. دونك نبدا بهذه ونبدا بهذه. دونك واش نحسب؟ دون لا بروميير ايطاب من بي ان و ار ان نستعمل بي ان تساوي ار ان اي ان او كاري. دونك اخواني غادي راه يجيني شويه نهبط لهنا. ايوا دونك نقدر نخرج منها اي ان اللي راح يساوي لا غاسين دو بي ان سور ان. دونك الان عندنا بي ان، ومن الكوس في توتال اللي عندي والاس توتال اللي عندي نستعملهم باش نحسب بي توتال اللي هي اس تي كوس في توتال والكيو توتال اللي تساوي اس توتال سينوس في توتال. دونك هنايا راهم عندي اي ان والبي توتال والكيو توتال. الان نروح نحسب قلت لكم دوك الخطه باينه، نحوس على بي ان اكس وكيو ان باش نقدر نخرج بي 2 اكس 2 لانه عليهم اللي تبني ار 2 ولا بي 2 والكيو 2 عفوا، اللي عليهم نقدروا اللي بهم نقدروا نحسبوا ار 2 اكس 2. اذا دوكا نروح نحسب اكس 1 اللي نورمالمون تساوي عفوا راني نغلط. دوزيام ايتاب نروح نحسب دوك الكيو 2 كيو 1 عفوا كيو 1 تساوي اكس 1 اي 1 او كاري. اكس 1 سيت اون دوني عطاوها لي في ليكزيرسيس اي 1 او كاري راني حسبته. دونك عندي كيو 1 والبي 1 عندي سيت اون دوني. دونك نقدر نقول باللي بي 2 دون لا تروازيام ايتاب نقدر نقول باللي بي 2 تساوي بي توتال اللي راني حسبتها لهنا ناقص بي 1، ونقدر نحسب الكيو 2
اللي هي تساوي الكيو توتال موان كيو. وهكذا جبت بي 2 جبت كيو 2. وحنا زيادة على هذا نعرفوا باللي هنا لا كاتريام ايطاب نعرفوا باللي بي 2 راح تساوي ار 2 اي 2 كاري، ونعرفوا باللي كيو 2 تساوي اكس 2 اي 2 كاري. دونك pour trouver R2 donc هنايا غادي نفصيها معليش. دونك هنا implique que R2 تساوي P2 sur I2 carré و X2 تساوي Q2 sur I2 au carré. دونك حنا l'objectif بعد هذا il suffit de calculer الآن notre objectif هو نحسبو ال I2. دونك الآن كيفاش نحسبو I2 اللي عندي تبعوا معايا. أنا مادام عندي P2 وعندي ال Q2 دونك واش نقدر ندير أبارتير دو دونك هذه نفصيها نحطها هنايا نكتبها هنا نكتب استفهام I2 est égal à quoi. أنا نعرف باللي عندي P2 et Q2. هذا الشيء يسمح لي نحسب S2 اللي راح تساوي لا راسين de P2 au carré plus Q2 au carré. عندي ال S2 ونعرف باللي أنا S2 est égal à U fois I2. U2 bien sûr. Où le U2 est égal à U1 est égal à U على أساس أنه راهم en parallèle Z1 et Z2 راهم en parallèle. إذا دوكا بعد ما كان البروبليم في I2 أصبح التساؤل منين نجيب U. الآن لا نوفيل بروبليماتيك هي U2 ولا U يساوي ماذا؟ اللي هو نفسه U1. دونك أنا نحسب U1 اللي هو ال U اللي هو ال U2 كيف U1 منين نعيا نجيبو؟ منين نجيبو؟ تبعوني مليح. أنا نعرف باللي كان عندي E1 فوق حسبته. سمحوني دقيقة. ها E1 هنايا حسبته. دونك تخيلوا إخواني الكرام عندي Z1 لأنه أعطالي R1 وأعطالي X1. دونك Z1 كاينة. دونك لا طونسيون U1 اللي هي نفسها U اللي هي نفسها U2 تساوي Z1 I1. هذه ستين دوني وهذا حسبناه. دونك جبت لا طونسيون U1. اون فوا عندي لا طونسيون U2 وعندي الاس نقدر الآن نقول باللي تبعوني مليح نقدر الآن نقول باللي I2 راح يساوي S2 اللي حسبتها بالبي والكيو سور U2. اون فوا جبت لو كورون U2 اون فوا لو كورون U2 عندي I2 عفوا اون فوا جبت لو كورون I2 ديروا فراسكم بلي لقيت لي فالور هذو. دونك شوفوا كيفاش خرجت ان شيما من بعد ثم بديت نحل في التمرين عرفت كيفاش ندير الخطوات نتاعي. طبعا ممكن يتبادر ذهنك انه الطريقه هذه صعيبه. هي الصعوبه لما انت تدخل تحل تمرين وما على بالكش وين راك رايح، لكن لما تتعب شويه باش تخرج الشيما تاعك الحل تحلو بدون خطأ وما تخش طرق متشعبة ما تخرجش الحل. لأن الصعوبة في مثل هذه التمارين أنها أسئلة غير مباشرة. ما قالش مثلا يعطيك سؤال مباشر، يعطيك مجموعة معلومات فقط وانت عليك أنك تربط بمراحل بتسلسل باش توصل للهدف نتاعك. إذا لما يكون الأسئلة غير مباشرة ما كاش أفضل من الطريقة هذه.
ممكن تبان لك صعيبه، ممكن شغل، مي هذا هو الافضل. التمرين هو في حد ذاته راه صعيب، التمرين هو راه صعيب، دونك لا مفر من الصعوبه، وانما انت تحاول تذلل الصعاب. كيفاش تذلل الصعاب؟ تكون انسان بهدوء وتبدا ترجع للوراء. وكي ترجع للوراء انت ما تقلقش، ترجع للوراء تلقى طريق مسدود بدل الطريق، تزيد تلقى طريق مسدود غير الطريق، ولا بد كاين طريق الا اذا كان غلطه في التمرين. اذا كان التمرين صحيح تلقى الطريق الاول مسدود، تلقى الثاني مسدود، تلقى الثالث يمشي، ممكن تطيح في الطريق اللي يمشي مباشره. اذا انت لازم الهدوء وما تقلقش وتتبع بتسلسل منطقي. اذا هذه الامور ما فيهاش صعوبه، فيها صبر، فيها صبر فقط. هذا كما قلت لكم هذا هو الحل تاع التمرين، هذا هو الشيما تاعنا، الشيما تاعنا هذا هو درناه. دونك زد 2 تحتاج R2 و X2. انا بديت بالR2 لانه X2 اون جينيرال راح تكون بنفس الطريقه. R2 باش نحسبها لازم لي I2 P2، بديت P2 عندي P1، دونك نخمم باللي اسكو نقدر بالبي توتال والبي 1 نقدر نجيب بي 2، نقدر، بصح اسكو نقدر نجيب بي توتال؟ نتفكر باللي عندي الاس توتال والكوس في توتال، دونك نقدر نجيبها. دونك رحت حسبت البي توتال، دونك نقدر نحسب البي توتال وعندي البي 1 نقدر نجيب بي 2. دونك كملت لا بريمير بارتي. لا دوزيام بارتي هي اي 2. اي 2 باش نحسبها ما نقدرش نستعمل زد 2 كيما قلت لكم من قبل، انا راني نحوس على زد 2، ما نقدرش نرجع عن طريق زد 2 لانه عندي احتمالين. اما نقول باللي اي 2 نجيبو من لا لوا دون، دونك يو تساوي زد 2 اي 2، هذا مستحيل لانه زد 2 هي راهي مطلوبه، دونك نبقى ندور سيرك فيرمي. او عندي عن طريق لا بيسونس ابارونت اللي تساوي لو برودوي بين لا طونسيون اي لو كورون. دونك انا خديت الطريق هذه، دونك لازم نعرف لا طونسيون اي لا بيسونس ابارونت باش نقدر نحسب اي 2، باش كي لقيت بي 2 نقدر نجيب ار 2. الان بي 2 فريتها معها، رحت لاي 2. اي 2 لازمني باش نحسبوا لا طونسيون اي لا بيسونس ابارونت. رحت لا طونسيون، قلت تيا انا مادام عندي زاد 1، علاش ما نقدرش نحوس على اي 1؟ دونك ديت الطريق هذاك، ديت لا لوا دون، عندي زاد 1، رحت نقلب على اي 1. اجل لو كان يكون عندي زاد 1 والاي 1، زاد 1 فوا اي 1 تعطي لي اي 1. دونك انا عندي زاد 1 رحت نقلب على اي 1. ايضا لقيت باللي عندي بي 1 وعندي ار 1، ونعرف باللي بي 1 تساوي ار 1 اي 1 وكاري. دونك اي 1 خلاص فرات معاه، نستعمل ار 1 بي 1 سون دي دوني، نجيب بهم اي 1 وزاد 1 سوت اون دوني، نجيب يو 1 فريتها مع اليو. باش نقدر نحسب اي 2 لازم لي اس 2. اس 2 كيفاش خممت؟ نروح ندير لازم لي البرودوي طونسيون فوا كورون كيما درت مع البي 1. مستحيل نبقى ندور في نفس هاني مستعملها من قبل، انا راني محوس نحسب يو فوا اي 2، ما نقدرش اس 2 نجي نعاود نحسبها بلا ميم فورمول، دونك لازم نستعمل اون اوتر فورمول. شكون هي لوطر فورمول؟ هي انه نحتاج لا بيسونس اكتيف ورياكتيف تاع 2 او كاري بلا راسين نجيب اس. دونك واش معناه؟ عندي بي 2 كنت حسبتها هنايا، عندي بي 2 كنت حسبتها، دونك انا حسبت بي 2، دونك يسوفي دو تروفي كيو 2. كيو 2 كيفاش نحسبها؟ كيو 2 نعاود نتفكر كيفاش حسبت بي 2. بي 2 حسبتها بين البي توتال والبي 1. دونك الكيو 2 اسكو نقدر نحسبها بين الكيو توتال والكيو 2؟ نجي نشوف كيو توتال نقدر نحسبها، عندي الاس توتال وعندي الكوس في، كوس في نقدر نجيب منه سينوس في، وعندي الاس توتال، دونك كيو توتال تساوي اس توتال سينوس في. دونك هذه فرات سي بون كيو توتال. بقاتنا الكيو 1. الكيو 1 انايا عندي الاي 1 وعندي الاكس 1، دونك نقدر نحسب كيو 1. دونك يفوا عندي كيو 1 والكيو توتال نجيب كيو 2، كيو 2 والبي 2 نحسب اس 2، اس 2 ولقيت لا طونسيون عن طريق اي 1، دونك نقدر نجيب اي 2. عندي لا طونسيون وعندي اس 2، نقدر نجيب لو كورون اي 2. لو كورون اي 2 مع البي 2 نجيب فيها الار 2. الار 2 كي نجي نحسب الاكس 2 انا كنت حسبت الكيو 2، دونك الكيو 2 والاي 2 نقدر نجيب الاكس 2. جبت الار 2 جبت الاكس 2، دونك جبت زد 2. دونك هذا هو التمرين، راك فاهم؟ هاد لا ميثود تحتاجها غدوه لو كانت قريت تقدر تفهم الناس، تقدر تولي تدير التمارين هكذا، راك تعرف الاسرار تاع التمارين. دير فراسك بلي اللي يدير التمرين لازم يخمم هكذا،
يعني راني نعطي لكم كاع واش كاين كيما نقولوا، يعني من الاصل كيفاش جايه. تحب دير تمرين هكذا تقدر دير تمرين، تحط يعني كيفاش تقدر تلحق الامبيدونس، ومن بعد تما تبدا تقول تيا هذو نديرهم بالخضر نمدهم له، هذو ما نمدهملوش في التمرين، وتولي دير التمارين. واصلا تولي بالطوله صدقوني تولي غير تشوف التمرين تفهم كيفاش راه مبني التمرين، وتفهم لي بياج اللي فيه، تفهم بلي التمرين هذا مبني على اساس راه داير لك 4 مراحل باش يلحق لهذه. يعني لا ميثود هذه حاولوا تستعملوها. هذا لا ميثود ما تحتاج ذكاء، تحتاج ممارسه ثم ممارسه، ثم تلقى بزاف حالات يتشابهوا، تولي مباشره غير تشوف التمرين يولي عندك تصور وعندك نظره على الحل. اذا انا واش بقى لي ندير في التمرين؟ بقى لي ننبهكم حاجه، انه ما تنسوش بلي الكيو توتال تخرج نيجاتيف. لانه علاش؟ لانه الكوس في توتال عطوه لي كاباسيتي، دونك ردوا بالكم في الحساب راح تجيكم بالناقص مش حتجيكم بالزائد. هذا واش كنت حاب نبه عليه. الحل بالارقام بلابليكاسيون نيميريك تلقاوه موجود في البي دي اف اللي تقدروا تحملوه من الموقع. نتمنى ان شاء الله الحل يكون واضح، ونتمنى انه هذه لا ميثود تتمرسوا عليها وراح تنفعكم كثيرا، سواء غدوه ان شاء الله اذا كنتوا اساتذه، او حتى تربحوا طريقه تخمام حتى في الحياه خارج الدرس. اذا الى هنا ينتهي هذا الفيديو، الى فيديو اخر ان شاء الله. استودعكم الله. السلام.